صحة فطوركم، اهلا بكم في قناة خوكم البينا، قناة الكميات الصغيرة والاولى كما نقول لكم دائما على اليوتيوب. اليوم تشهيت حلوة المشكلة، درت غير 4، نقولوا سيدي 5، واحدة صغيرة بكيلة ال gobelet، سهلة سهلة بسيطة وبنينة معلكة من أروع ما يكون. صحة فطوركم يا أروع متتبعي قناة البنينة، إن شاء الله راكم بخير. صلوا على النبي. للعجينة نبداو الوصفة. درت gobelet وربع تاع فرينة مغربلة، درت رشة تاع الملح كما راكم تلاحظوا. هنا عندي ملعقة تاع قهوة سمن 18 غرام، ما ديروهش ذايب، ديروه بهذه الطريقة تحصلوا على عجينة ملساء. بسستو وتشمخت العجينة هذه بملعقة تاع ماء الزهر، 4 غرام قطرات عطر الفانيلا ولا فانيلا بودره، وزدت هنا ملعقة تاع ماء. نلمها نعجنها 10 ثواني ولا 20 ثانية فقط، نخليها ترتاح ما بيد نديرو الحشو نتاعنا اللي يتكون من نص gobelet سكر، gobelet صغير، عجينة ملساء هاي اللي قدامكم كما مكتوب على الشاشة، رائعة سهلة بسيطة. للحشو ولا العقدة درت هنا نص gobelet تاع السكر 30 غرام، هذا نفس الكيلة. درت هنا عندي حبة بيض، نحيت شوية بياض تاعها هذه صغيرة، خفقتها وخذيت 2 ملاعق أكل تاع بيضة كاملة. هنا درت قطرات عطر الفانيلا ولا بودرة، ودرت إذا هنا مبشور نص حبة متوسطة تاع ليمون. خلطت هذه المكونات يذوب السكر مع البيض، ونزيد 3 قبليات، كل قبلية يرفد 30 غرام. درت هنا 95 غرام تاع جوز ولوز محمص شوية مرحي، ودرت هنا une noisette de beurre ou de سمن ولا السمن حوالي 2 غرامات، وشمخت هذه العقدة، عجنتها في الاناء 2 دقيقة 30 ثانية، ماشي حاجة تجي معسله، بنص ملعقة ماء الزهر فقط. ريحتهم غير 10 دقائق، درتهم ليا وما نقشتهاش. هذه الحلوة منقوشه كما تعرفوا، ينقشوها في الاخير بعد ما يطبعوا العجينة وكامل. بعد ما ريحت 10 دقائق انتم خلوها اكثر باش تجيكم سهلة في الخدمة. طبعت اذا ب l'emporte-pièce 5 سنتيمتر الحبات نتاعي، وهذاك العقدة كيف كيف حليته بسمك تاعو 2 سنتيمتر، 2 سنتيمتر. دهنت ببياض البيض اللي نحيته جانبا الوجه ونلصقهم. درت هذه الحلوة معكم عندها اكثر من 10 شهور ولا عام على ما اظن، 10 حبات، اول واحد دارهم بكيله صغيرة وبكيله ال gobelet على القناة. نلصق هذيك الجوزه بعد ما نديرهم كامل اذا بشوية بياض البيض. همليك درت وحده صغيرة جدا، هذه دوك تشوفوها، حطيتهم في سنيوه وريحتهم نص ساعة فقط، هو من الاحسن يريحوا اكثر باش يحافظوا على الشكل نتاعهم. هذه صغيرة متحوفه، elle est petite et toute belle، صغيرة بالحشو اللي بقى. طيبتهم اذا على 180 درجه فقط 10 دقائق لا اكثر. عسلتهم وهما سخونين بعسيله ثقيلة عادي، شربوا و كيما راكم تلاحظوا بكاس اتاي ولا غير تشهيتهم تفقد. J'avais vraiment envie de هذا الحلوة في هذا رمضان. انتم تقدروا ديروها في المناسبات في هذا العيد، ضاعفوا المقادير 3 مرات 4 مرات تحصلوا على 12 15، ولكم الاختيار، ولا ديروا الى شهيتوها كما انا في هذا رمضان غير 4 حبات هذو ولا 5 هذيك صغيرة، بنان معلكة رائعة، ريحة الليمون فيها تجي معلكة بنينة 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 ولا أروع. كنا درنا غير 95 غرام ما بين لوز وجوز، ولا لوز وحده ولا جوز وحده كيما تحبوا. j'aime وتعليق، خليوا لي رايكم متتبعين تاعي الافاضل المتعودين اللي يخلوا لي تعليق، نشكركم بزاف بزاف. نرحب بالجدد. شوفوا تجي روعه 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 من اروع ما يكون. 5 حبات فقط، اصغر كيله واصغر كمية على اليوتيوب، واللي ما عجبوش الحال ما عندي ما ندير له. شكرا لكم، صحة فطوركم مرة أخرى وإلى اللقاء.